ومن الهدايا الرمضانية والعطايا الربانية في شهر رمضان التراويح هدية خاصة برمضان. لا تصلي تراويح إلا برمضان جماعة، لا تصلي التراويح جماعة إلا في شهر رمضان، وهذا فيه من الخير العظيم ما فيه والرحمة فيها. يعني تخيل صلاة التراويح لا يعرف بطعمها إلا من ذاق طعم التراويح وطعم الصلاة. تنتهي من صلاة التراويح وتحس أنك قد انتصرت انتصار ساحق، أولا على نفسك، ثانيا على الكسل، ثالثا على شيطانك وإلى غير ذلك. انتصرت انتصار كبير، حققت إنجاز عظيم بصلاة التراويح. وصلاة التراويح تكون من بعد العشاء، من بعد صلاة العشاء، وهي من قيام الليل، وقيام الليل تكون حتى ولو بآية واحدة. فقد قام النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة قام بآية واحدة: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. بآية واحدة، آية واحدة قام بها النبي صلى الله عليه وسلم بها. فلذلك لا تقول أنا ما أستطيع أقوم الليل لأني لا أحفظ القرآن ولا أحفظ القرآن. قم بآية واحدة، حتى بآية الكرسي. فسفيان الثوري رحمه الله تعالى قام الليل من بعد صلاة العشاء حتى الفجر بسورة الهاكم التكاثر، سورة التكاثر. من منا لا يحفظ التكاثر؟ فقيام الليل من أعظم العبادات. والله ما من إنسان قام الليل إلا وكان قيام الليل سببا أولا لنور وجهه ووضاءة وجهه ونور حياته. سئل الحسن البصري رحمه الله تعالى: يا إمام، لماذا نرى الذين يقومون الليل وجوههم مضيئة؟ شوف الذي يقوم الليل في وجهه ضوء، حتى وكان أسود اللون، تعرفهم بسيماهم. سبحان الله. فقال: أولئك قوم خلوا بالله جل وعلا فألبسهم من نوره، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. من آثار السجود ترى الشخص الذي يكثر قيام الليل يصلي الليل، الله ما أعظمها من نعمة. ولذلك ذكرهم الله عز وجل بقوله: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع، بينه وبين المضاجع جفاء وجفوة. يا أخي أنا ما أرتاحنا بالمضجع وبالفراش، الله بينهم وبين الفراش جفوة وجفاء. يدعون ربهم خوفا وطمعا. ماذا أعددت لهم يا رب؟ ماذا أعددت لهم؟ فلا تعلم نفس ما أخفي لهم، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. الله لا تعلم نفس، لا تعلم النفس، يعني لا يعلمون ولا يعلم أحد ماذا أعد الله جل وعلا لهم في الجنة من النعيم، لأنهم كانوا يقومون من الليل. وقال سبحانه وتعالى: إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. فكانوا قليلا من الليل ما يهجعون، يعني شوف الكلمة، قليلا من الليل ما يهجعون. نحن أين القليل هذا الذي لا نهجع، يعني نهجع فيه؟ بل أين القليل الذي نصلي فيه؟ هم قليل ينامون ويهجعون ويصلون كثير. طيب أين نحن العكس، الذي نصلي فيه القليل ونهجع فيه الكثير؟ قيام الليل
قيام الليل شرف المؤمن، قيام الليل دأب الصالحين وعلاج للجسد، قيام الليل قربة من الله عز وجل، قيام الليل يرفعك درجات إلى الله سبحانه وتعالى. هذه الصلوات صلاة التراويح لا تسجد سجدة إلا رفعك الله عز وجل بها درجة، وإنك إن صليت مع الإمام حتى ينصرف كتب الله عز وجل لك قيام ليلة، أجر قيام ليلة. وفي قيام الليل وصلاة التراويح من الأشياء ما الله به عليم. والله ما تعلق أحد بقيام الليل وصلاة التراويح إلا جعل الله عز وجل له من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا. كم من إنسان بصلاة التراويح في رمضان بعد رمضان زواجه مباشرة صلى التراويح دعا. كم من إنسان كان مديون بعد رمضان مباشرة تقضى الديون. كم من إنسان مريض سقيم عنده أمراض فتاكة والله ما قدر الأطباء على دوائها وعلى علاجها، بعد رمضان مباشرة يشفى بإذن الله جل وعلا. قيام الليل وصلاة التراويح هذه لها فضائل كثيرة وفضائل عديدة ينبغي ألا تفرط فيها، لا تفرط أبدا. ومن تعود على قيام الليل فإنه يدمن عليه. تعرف الذي يكون مثلا مدمن على شيء إذا ما تناوله، مدمن على التدخين نسأل الله السلامة والعافية، أو مدمن على القات نسأل الله السلامة والعافية، كيف إذا ما خزن؟ كيف إذا ما خزن؟ يقوم من الليل فزع، ما لك؟ قال الرازم ما خزنت اليوم. أصحاب الليل هكذا حياتهم، إذا ما قام من الليل قام ضيق، يريد يصلي، يريد يطمئن فؤاده، يريد أن يريح قلبه بركعتين. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم من الليل ما لا يصدقه الإنسان. قال سبحانه وتعالى يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا. نصف يعني من بعد العشاء إلى الفجر قسم على 2، هذا هو النصف. والله عز وجل بعد أن أمره مباشرة في آخر السورة إن ربك يعلم أنك تقوم، إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار، والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. النبي صلى الله عليه وسلم كانت عائشة تتلمسه ذات ليلة وتضع يدها تبحث عن النبي عليه الصلاة والسلام فإذا بها تجده، فقال لها ذريني أتعبد لربي يا عائشة، خليني أعبد الله، خليني أصلي. ووضعت مرة من المرات تبحث عن النبي عليه الصلاة والسلام فوضعت يدها على قدميه فسمعته يقول سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. كيف سيكون حالك في رمضان؟ لا تفرط في قيام الليل. انتبه في صلاة التراويح، والله جائزة عظيمة. اعمل كل شيء من الآن، اعمل كل شيء من أمور الدنيا، حلاقة، ملابس، تنظيف بيت. يا أختي الكريمة نظف البيت من قبل رمضان، لا تنتظري إلى رمضان وبالذات العشر الأواخر تقوم تنظف البيت وتقوم تشتغل وتقوم 3 أيام وتصلح الكعكة والكيك من الآن. لا تضيع رمضان، لا تضيع التراويح، لا تضيع القيام من الآن. بالله عليك تمر عليك ويمر عليك ليلة قدر وأنت في الأسواق تجري هنا وهناك، نسأل الله السلامة والعافية. قيام الليل جائزة عظيمة يجعل الإنسان يشتاق إلى رمضان. أسأل الله عز وجل أن يعيننا على قيام شهر رمضان فنحوز وعد النبي عليه الصلاة والسلام من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر حتى ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.